السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا في أحسن الأحوال وانتم تشاهدوا الفيديو تاع اليوم. اليوم راح نشارك معكم البريغاديرو، كيكة الشوكولا البرازيلية، عبارة عن كيك يقدم بصوص شوكولا مشهورة جدا بتقديمها في هذا القوالب، وذوقها رائع جدا. وكما عودتكم دائما راح نحضرها معكم بأبسط وأسهل طريقة وبمقادير جد مضبوطة. قبل لا نبداو في الفيديو تاع نهار اليوم، حبيت نشكر مشتركاتي العزيزات الغاليات حبيبات قلبي على تعليقاتكم الرائعة والجميلة والطيبة اللي خليتوهم في الفيديو تاع البارح. شكرا شكرا شكرا، الله يحفظكم ويسعدكم. ما نطولش عليكم وعلى بركة الله نبداو في المقادير وطريقة التحضير. اول حاجه نتكلموا عليها راح نتكلموا على قياس الكاس المستعمل في الوصفه تاع نهار اليوم. نحتاج قياس 220 ملي، يعني اكثر من قياس 220 ملي ما نستعملوش. اذا نحتاج كاس وكاس الى ربع فارينه او الطحين، نحتاج ربع كاس زيت، نحتاج كاس الى ربع سكر عادي، ونحتاج نصف كاس كاكاو بني، ونحتاج ايضا نصف كاس حليب دافي. نسيت ما حطيتوش مع المقادير، حطيت الحليب في الكاسرونه باش ندفيه ونسيت ما حطيتوش مع المقادير. نحتاج ايضا 3 حبات بيض، وملعقه صغيره فانيليا، وملعقه صغيره خميره الحلوى، ورشه ملح، وربع ملعقه صغيره بيكربونات. نبداو في طريقه التحضير. في الوعاء راح نحط البيض والسكر والفانيليا ورشه ملح ونخلطوه بالباتور. راح نخلطوه حتى يتبدل لون الخليط ويرجع ابيض. نبدا نزيد ربع كاس زيت، نزيدوه بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا هكذا. نكملوا نخلطوا، ونزيد نصف كاس حليب دافي. كما قلت لكم البنات، نسيت ما حطيت لكمش الحليب مع المقادير، كنت حطيته في الكاسرونه باش ندفيه ونسيت ما حطيتوش مع المقادير. نضيفه بنفس الطريقه ونكمل نخلط. راح نزيد كاس نتاع الفارينه، ونزيدو كاس الى ربع فارينه ونخلي منه مقدار ملعقه واحده فقط. راح نزيد معها البيكربونات وخميره الحلوى فيما بعد ان شاء الله. راح نزيدو نصف كاس كاكاو بني، ننصحكم دائما تستعملوا الكاكاو النوعيه الممتازه. ونكملوا نخلطوا بسرعه متوسطه كما نقول لكم دائما هكذا. هنا راح نزيد هذيك الملعقه تاع الفارينه اللي خليتها، ونزيد معها ملعقه صغيره خميره الحلوى، ونزيدو ربع ملعقه صغيره بيكربونات عفوا. ونكملوا نخلطوا دائما بسرعه متوسطه. وهنا راح نبين لكم قوام الخليط كما عودتكم دائما. هذا هو القوام اللي راح نتحصلوا عليه. وهنا راح نجيب القوالب اللي راح نطيب فيهم الكيك نتاعي. راح نطيب في هذا القوالب، متوفرين في جميع المحلات بكل الانواع وبكل الاحجام والاشكال. كاين حجم متوسط، حجم كبير، حجم صغير، حجم دائري، كما تحبوا. واللي ما عندهاش هذا القوالب في المنزل، يعني ما همش متوفرين عندها، عادي استعملي اي قالب متعوده تطيبي فيه الكيك نتاعك، ما يهمش. نبدا نفرغ الخليط، راح نوصله للنصف، نوصل الخليط لنصف القالب هكذا. اذا هنا كما راكم تشوفوا، من بعد ما حطيت الخليط في القوالب، في هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون، سخنته مسبقا. الكيك نتاعنا راح نطيبه في 170 درجه، ومده الطهي تقريبا 25 دقيقه الى 30 دقيقه. ناخذ صينيه ونحطها في الفرن ونطيبوا الكيك نتاعنا. الكيك نتاعنا كما راكم تشوفوا من بعد ما طاب جا ما شاء الله. هذه هي النتيجه اللي تحصلنا عليها.
وهنا كما راكم تشوفوا عندي مقدار كاس تاع الحليب دافي مع ملعقه كبيره تاع الكاكاو. نبدا نشرب الكيك نتاعنا. كملاحظه مهمه جدا، الكيك نتاعكم لازم تشربوه مليح، الكيك سخون والحليب دافي. لازم تشربوا الكيك نتاعكم مليح، لو كان ما تشربوش الكيك راح يجيكم بزاف ناشف. نكمل نشرب الكيك نتاعنا. وبالنسبه ليا الكيك نتاعي شربته تقريبا بكاس تاع الحليب، يعني بهذه الكميه كامل. وبالنسبه لمقادير غناش الشوكولا كما راكم تشوفوا، نحتاج 150 غرام كريمه سائله. اليوم راح نستعمل هذه النوعيه، وممكن جدا تستعملوا اي نوعيه متواجده عندكم، وممكن جدا تستغنوا على الكريمه السائله وتعوضوها بزوج علب من دانات الشوكولا. ونحتاج ايضا 150 غرام شوكولا، راح نستعمل امباسادور. ممكن جدا تستعملوا اي نوعيه متواجده عندكم، ما يهمش. نعود لكم للافاده، ممكن جدا تعوضوا الكريمه السائله بزوج علب دانات الشوكولا. وبالنسبه لنوعيه الشوكولا اللي استعملتها، ممكن جدا تستعملوا اي نوعيه متواجده عندكم في المنزل، ما يهمش. هنا من بعد ما سخنت الكريمه السائله راح نذوب فيها الشوكولا. وهنا من بعد ما ذوبت الشوكولا نتاعنا تحصلنا على غناش الشوكولا مباشره هو سخون. نبدا نفرغه في القوالب بهذه الطريقه. نعمرو مليح القوالب نتاعنا بغناش الشوكولا. وفي الاخير راح نزيد نزينهم بهذه الطريقه. يبقى التزيين دائما اختياري، ممكن تزينوا بحبيبات الشوكولا، ممكن تزينوا بجوز الهند، ممكن بالمكسرات. كما نقول لكم دائما ديروا واش عندكم وكما تحبوا. وفي الاخير هذا هو الشكل النهائي لكيكه البريغاديرو، كيكه الشوكولا البرازيليه اللي حضرتها معكم بابسط واسهل طريقه كما عودتكم دائما. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله ذوقها ولا اروع، خاصه صوص الشوكولا والكيك مشرب روعه. من ألذ الوصفات اللي ممكن تجربوها وتستمتعوا بذوقها، وممكن جدا تحضروهم بهذه الطريقه وتضيفوا بهم عند احبابكم. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتفرحوا بها عائلتكم ووليداتكم. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. نتهلاو في رواحتكم، في امان الله.